مرحبا بكم في قناة نجاة الشرقاوية. اليوم غنقدم واحد الطبق ديال الدنجان معمر بالزروق، كنتمناه ان شاء الله يعجبكم. ونمشيو دابا نحضروا المكونات ديالنا. ها هي واجده عندنا، نتمناه يعجبكم. دابا غنبداو المرحله ديالنا ديال الدنجان، غنديرو يتفور. عندي هنا كيلو ديال الدنجان، نورمالمون عندي 4 ديال الدنجانات غنديرهم يتفوروا. عندي 4 كاس ديال الماء، ما بغيتوش يتسلق، بغيتو غير يتفور. على بركه الله. غندير شويه ديال الملحه، غير شويه، ونديرو الفور، نديرو هكا على وجهه باش يتفور لنا دغيا. مبغيتش انا ما بغيتوش يهرى، ماشي على الطريقه هذه. غير شويه الملحه، غير شويه هكذا. غادي نديرو يتفور. غندير طيف ديال الحامض باش ما يكحليناش. غنديرو دابا كيتفور، غنخليه دابا ملي صفى نخليه واحد ثلث ساعه، ماشي حتى ثلث ساعه، غير 10 دقائق. 10 دقائق صافي ونحيدو لان مازال غادي يعاود يطيب، ومن بعد نتلاقاو. غنبداو دابا المرحله الثانيه. عندي هنا 200 غرام 250 غرام ديال بوزروق، عندي شويه ديال الكمون، عندي شويه ديال التحميره، شويه ديال الثومه، شويه ديال الربيع، شويه الملحه، شويه ديال الزعتر، شويه ديال اليازير، شويه ديال السكينجبير، شويه ديال الابزار، وشويه ديال عصير سيدنا موسى، شويه الزيتون مع الحامض، وعندي شويه ديال الفرomاج للتزيين. عندي لاصوص هنا اللي طيبتها، حكيت بصله حكيتها مزيان، حكيت هنا عندي كيلو ديال المطيشه وزدت عليه المكونات ديالو كلها. عندنا هنا الملحه، الابزار، التحميرات، سكينجبير، مطيشه ديال المركزه، ودرت فيها شويه الزيت البلديه وشويه الزيت الروميه وطيبتها مزيان وصافي. عطاتنا هاد لاصوص دابا هي هذه. على بركه الله. دابا غندير المكونات ديالنا. ها هما غنشدو الزروق كما قلت لكم. انا غنعمر دابا بالدجاج. ها هو هذا هكذا مزيان. نجيب المعلقه ديالي، جبت المعلقه ديالي. دابا ندير شويه الكمون هكذا. دائما انا كنقول لكم على حساب ديروا المقادير على حساب الاشخاص اللي نتوما كاينين اللي عندكم في الدار. شويه الزيتون قطعته رقيق، وشويه ديال الحامض، شويه ديال الابزار، ما كنبغيش نكثر من الابزار، ما كيبغوش ليا. شويه الملحه، قلت لا القطر اللي غندير هكذا. شويه ديال التحميره باش تعطينا شويه اللون هكذا. شويه معلقه ديال الثومه، هي كيبغي الثومه، ومعلقه ديال المعدنوس، يعني معلقه كبيره ديال المعدنوس هكذا. الحوت كنتو عارفين الحوت كيبغي معدنوس. شويه ديال السكينجبير، شويه ديال اليازير، وشويه ديال الزعتر كوك. هو عندي واجد هكذا، كيجي زوين الزعتر مع الحوت هكذا. وراسيه ديال سيدنا موسى. غنمشي دابا نديرهم يطيبوا. دابا غنشعلوا البوطه ديالنا. غندير دابا مزيان غادي ندير الطيب هكا. ندير شويه ديال الزيت البلديه، وغندير شويه ديال الزيت هكاك. دابا غادي نبداو ان شاء الله الطياب ديالنا. غندير شويه ديال الزيت وغندير شويه ديال الزيت البلديه، بحال المعلقه 2 معالق ديال الزيت البلديه، كيجيو بنان مع الحوت حتى هما. وغنخليهم دابا يطيبوا شويه، نخليه يتشحر. كاع المكونات دابا
واجدين عندنا. نخليو هاد البزروك هذا كيطيب هكذا. هما شفتو خليه يطيب شويه. دابا ها هو كيتشحروا، بانهم دابا كيتشحروا شويه. مزيان. ندير شويه ديال شي شويه ديال الزيت الزيتيه، جوج معالق هكاك يتواتاو مع الحوت يجيو لذاذ، وشويه ديال الزيت حتى هي طبيعيه عاديه. وغندير واحد جوج معالق ديال الطوماط اللي انا قلت لكم وجدتها، غير جوج معالق. ومن بعد غنديرها في المول صافي. وكنمشي على هذه الطريقه هذه حتى تشحر. عاد باش درت ليه الزيت وعاد زدت باش زدت مطيشه. هي كنخليو هاد المكونات ديالنا كلهم كيطيبوا هكذا. كنخليهم يتشحروا واحد ثلث ساعه تقريبا. هو واجد انا نخليه يتشحر مزيان مزيان. ها نتوما شفتوا، خليه واحد شويه يطيب ثلث ساعه يتشحر وحنا مع بعضيا. ها هي دابا طابت عندنا كاع المكونات اللي حنا بغينا نوجدو. هي تشحر مزيان، واحد اللذه واحد الريحه كتعطي ديال هاد الشرموله تاكلها غير هكا. هذا دابا تحطي سلطه وديريه في طويجين وتنزليه كيجي رائع رائع رائع. انا كيعجبني بوزروك بحقا، كنجيبو مره كنجيبو. ها هو وجد عندنا، ها هو دابا واجد. غنمشيو دابا نعمرو به الباذنجان ديالنا. ها هو دابا عندنا حنا واجد. نمشيو نوجدو المكونات ديالنا اللي مازال. نوجدو دابا الباذنجان ديالنا. هاد الباذنجان ديالنا اللي قلت لكم قبيله فورناه هو هذا مزيان. هاد الطماطم ديالنا حتى هي غنحتاجوها. غنحتاج لنا شويه ملحه، شويه الابزار، شويه سكينجبير، شويه التحميره، شويه الكمون، شويه التحميره. وعندي واحد المعلقه ديال الثومه، عندي معلقه كبيره ديال المعدنوس وشويه ديال مطيشه. غادي نشد هاد الدنجال غادي تشوفوا، وغادي نبدا نخوي في هاد الدنجال هذا. كنمشي على هاد الطريقه هذه هاك، كنمشي هاك كنمشي هاك خويه. راك الشيء غير فورناه، راه ما طيبناش بزاف هكا. وكنمشي على هاد الطريقه هذه، كنمشي على هاد الطريقه، كنمشي هكا نعاونو بيدينا. الشيء كنخليو خاوي هكذا، كنمشيو ليه هكذا. كنمشيو كما قلت لكم ما طيبوش بزاف باش ما يهراش، باش ما تمشي ليناش الدنجاله. بغيناها تبقى عندنا تبقى واقفه هكا. كنمشي بهذه الطريقه هذه هكذا. كنمشي انا بغيتها الدنجاله تبقى ليا، هاد النص ديال الدنجاله يبقى واقف هكا مزيان. عاود حنا باقي غنطيبوا الدنجال، هاد الحشوه ديال الدنجال باقي غنطيبوها هكذا. نمشيو هكا، شفتوا شوف هاد الطريقه هذه، هاد الطريقه كنمشيو عليها هكا. كنمشيو على هاد الطريقه حتى كنخويو كاع الدنجال اللي حنا عندنا. ها هي مشينا على الطريقه دابا، خوينا كاع الدنجال ديالنا. ها نتوما شفتوا طيب مزيان. شوف ها دابا غنمشيو على الطريقه هكا. حنا سالينا دابا الطريقه اللي حنا بغينا هكذا. ها هو كيجي لذيذ. ملي كتنزلي ما كيعرفوك كاع باش معمره هكا. كنقطعو مزيان مزيان. شي بحال طيبه الدنجال نيت مشرمل هكا.
هكذا. كنكثروه دابا طيب، غنعقبو دابا غير ندير نشحروه وصافي. هكذا مزيان. غنمشيو على الطريقه هذه تنقطعو كله هكذا. ما كنوري لكم كلشي دابا، كنصور غير بوحديتي وكنوري لكم كلشي قدام عينكم مرحله بمرحله. هانتوما ما كنخبي حتى شي حاجه عليكم، وما كندير حتى شي حاجه وراكم. هانتوما هات كلشي واجد هكذا. كنمشيو هكا. حنا دابا ساليناه، شاف مزيان. حنا دابا ساليناه. دابا غنديروا ليه دابا الشرموله ديالو نديروه يتشحر. غادي نغسل يدي ونطلقو هكذا مزيان. ندير ليه شويه الملحه، ها هي مزيان. غنزيد مطيشه اللي قطعناه. هنا تقريبا عندي واحد جوج مطيشات كبارين، نديرو حتى ل3. كيجي هو المطيشه كيجي زوين النجاع. شويه الابزار على حساب الحراره نتوما بغيتو. هذا الابزار الابيض، شويه ديال السكينجبير مزيان، شويه ديال الكمون. عارفين نتوما عندنا التحميره الكمون الدنجال بسبب الكمون، وشويه ديال التحميره باش تعطينا شويه اللون. هي هكا معلقه كبيره ومعلقه كبيره ديال المعدنوس، هي هذه مزيان. وكيبغي شرموله الدنجال ومعلقه ديال الثومه مزيان. دابا هذه هي المكونات ديالنا ديال الدنجال. ها تبارك الله، ما غاديش نوري لكم، راه كلشي كيعرف. دابا تبارك الله الحادقات راه ما شاء الله عليهم. انا غير والله الا حنا غير كنوصلوا دابا افكار لبعضياتنا وصافي. دابا غادي نديرو يتشحر وغادي نتلاقاو. دابا هاد الدنجال ديالنا واجد. ها هو دابا طيبناه. زدت عليه شويه ديال الزيت البلديه، زدت عليه شويه ديال الزيت طبيعيه عاديه. ودابا المكونات ديالنا كلها وجدات. هذا هو المول ديالنا اللي غنديرو فيه لاصوص اللي كنفرشوها، اللي هذه هي المول ديالنا. ها هو لاصوص. راه وريت لكم كيفاش واجده. هكذا كنفرشوها بشويه الطريقه. هكا وجدنا. صافي ما طيبوهاش بزاف، خلوها شويه واقفه. هي شوف راه خليتها واقفه، واخا حكيتها راه باقا شويه واقفه. هذه هي. دابا غادي نجيب الدنجال اللي حنا وجدنا، هو هذا هكذا. عندي اتساع. ها هو دابا غنمشي دابا بوزرب اللي حنا وجدنا، ها هو وجدناه. وغنبداو على بركه الله. شفت واحد المعلقه ديال الدنجال، هاهي شفتو. ها هي دابا انا كنوجد كلشي قدام عينكم كما قلت لكم. هادي مزيان هكذا. ونشد معلقه ديال الدنجال حتى هي، ها هي هكذا. كنمشيو على هاد الطريقه هذه. اللي كتحطي ليهم ما كيعرفوش باش معمر هكذا. كنمشيو على هاد الطريقه. هي دابا ها هو عندنا واجد، وكنمشي هكا وكنعمر. كنمشي عاوتاني نفس الطريقه. ها كما كنقول لكم على حسب الناس اللي عندكم في الدار، على حسب الاشخاص اللي عندكم في الدار. ها هي كنمشيو هكا. ومعلقه ثانيه ديال الدنجال. انا عنديش قبط لي الكاميرا، هذاك الشيء علاش دابا شويه معذبه، ولكن المهم اللي كاين انا كنوجد كلشي قدامكم. هاي وكنمشيو على هاد الطريقه هذه عاوتاني. ها نتوما شفتوا، ها هي. وكنجيب ثاني معلقه اخرى عاوتاني ديال الدنجال، ها هي. كنمشي ثاني على هاد الطريقه.
ها نتوما وكنمشي على هاد الطريقه كلها حتى كنكمل. صافي دابا بعد ما كملت وجدت دابا كلشي كاع التعميره، دابا وجدتها ها هي. عندك شويه ديال المعدنوس اللي بقى لينا غادي نديروه، ها كيجي رائع. ها هكذا كنمشي، كيعجبني المعدنوس بزاف في الحوت. هكذا كنمشي كنحيد هادشي قدامي باش ميبرصنيش. هكذا كنحوش انا كندير فيها نقيه، وكناخذ داك الفرماج باش كنغطيو ما كيعرفو هما باش معمرين حتى كتنزلي ليهم. هكا كنمشي على هاد الطريقه هادي. هانتوما راه ساهل، راه غير ما تصبرش هي شد الوقت، راه ما كيشد كاع الوقت. كنعمروه باش ما بغينا، انا مره كنعمروه بالكفته، مره هكا بالزروق، مره بالحوت، مره بالكروفيط، مره ما كيبغيوش ياكلوا ودنجان الدراري كنحاول نزوق لهم باي طريقه. هكذا ها واجد الطبق ديالنا واجد. غنديرو دابا في الفران ونوجدوه وحنا غنتلاقاو. ها هي خرجتها من الفران، درت الفران سخون، درت على حراره 180 نص ساعه، وها هي واجده عندنا. وبصحه والراحه، وما تنساوش ديروا جيم وتابوناو وتبارطاجيو. السلام عليكم.